لا ترسم عراق بدون الانبار، لا ترسم عراق بغير الانبار. فكرتك هاي كلش مستحيلة، واللي يخون الوعد واللي ينكر الزاد نجيب ام الشهيد تلبس شيلة، نريد ام المحافظ وام الايتام يلبسا خام من نفس الفصيلة، من الكبير احمد الذهبي الى شاعر اترف من الترافة واجمل من الجمال وابدع من الابداع، استاذ كبير تعلمنا منه الكثير والكثير، اقدم الكبار بالكبار، وكان من حقه ان يكون مسك الختام ولكنه احترض، انه الكبير محمد ابو العز. الحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بداية شكرا لعريف الحفل الاستاذ الجميل عباس جبل الغنامي، جمهور الكحلال حبيب، لأنه أشم بيكم ريحة سعد محمد الحسن، لهذا أحبكم وأحترمكم جدا، احتراما لسعد محمد الحسن وإجلالا لتاريخه المشرف الكبير. عليه أن أختار من أجمل القصائد، أقول مثل طبع الشمس طبعك يظل يا عراق، مثل طبع الشمس طبعك يظل يا عراق، عالي وللي يحبك راسك مدنقل، بجفوف القصد جايع طحت عنقود، ومن هزك المامش ما طحت ورقة، صقر حر ما تغشك كلمة الصياد، مو مثل الطيور الكل حكي الصدقة، وحدك عاركتهم موش مثل السيف، إذا طب الحرب يتحزم بدرقة، طحت لكن قمت عترة جدام الصير. وحدك عاركتهم موش مثل السيف، إذا طب الحرب يتحزم بدرقة، حسرات بصدرك يا وطن تشيلات، ومن تختاض شفك ينقلب تفقى، طحت لكن قمت عثرة جدام الصير، مرات النفس هم يعثر بشهقة، موش انت تطيح من الفرس على القاع، وجدام الكداي صدرك السهقة، وطولك مورخ خاطر تهاب الماي لا يفزع بروجة، وطولك يغرقة، علمت الخناجر من ترد تلقاك على درب الطعن واقف حضن، شبقة يهد طولك رمح بس يستحم نحسين، من المثلك يثور وغيرت الشبقة، ومن المثلك عجيد وحجة الديوان بملاوى الحج ما ينوخذ حقه، ومن المثلك وفي بغيرة العباس شال الماي بيده وعلى النهر دقه، هدم سترك حضارة اشماعتك مهيوب، وهدم ستر الحداثة اشماع لمع خرقه، وحملك لو ثقل، حملك لو ثقل ذب حملك علي، انا ابنك يا وطن زام الدول بي، حملك لو ثقل ذب حملك علي، انا ابنك يا وطن زام الدول بي، ابن جذع النخل والسعف والجمار، من عذق المراجل طحت برحية، ابن جذع النخل والسعف والجمار، من عذق المراجل طحت برحية، طبع بي طبع بي طبع بي، من اشوف الناس يم تموت اموت وما اقل للناس شعلية، من عالة امريكا بقاعك انجنيت، تاريخك دا قلبه وشوف ماضيه، طبع بي من اشوف الناس يم تموت اموت وما اقل للناس شعليه، من عالة امريكا بقاعك انجنيت، تاريخك دا قلبه وشوف ماضيه، ابرتلهم من صلت فطرت ولي القاع، ابرتلهم من صلت ف
فطرت وجه القاع ولما انضهضب الطيح السمتية. أنا ابن الصدر، أنا ابن الصدر ذاك اللي هز عرش صدام وهز البعث كله بطرق عوجية. دم سبايكر خضر زلم على القاع وثار الجند رد بلف وسبعمية. أنا ابن الصدر ذاك اللي هز عرش صدام وهز البعث كلها بطرق عوجية. دم سبايكر خضر زلم على القاع وثار الجند رد بلف وسبعمية. قبل زينب جفلها بغيرت العباس وانا ابنك يا وطن شافي للغربية. إذا سامرة تعطش نهر طول يصير وخلي العطش يسمع صوت جارية. وإذا بالموصل يطيح الشرف على القاع وكل ساعة الدواعش تلتق بنية. وبجفوف الخليفة العقل تبقى تبوس والبستان بيتذبح سواجية. لهز هور تشبايش وقعد الميتين وخلي البلم يتحزى من مردية. وتظل تسواهن تهلل بعال الصوت وتظل تسواهن تهلهل بعال الصوت وبلد الاعمار رمح السعودية. انا شيلة شريفة، انا شيلة شريفة ومستحح ديثات حدر زلوفهن تلقاني ترشية. وبكل سالفة تلقانا انا الرباط وعلى اشتاف الشيوخ الزينة خاشية. ويطقت الفشك تلقان إذا هديت على روس الجنود الكلفة بيرية. عجيد وبالزعل عد الحرب ديوان أسولف بسوالف فشك عوزية. وسبح بالزلم لمن يمرن الغيظ وطلع الشمس بيد على الحرامية. عجيد وبالزعل عد الحرب ديوان أسولف بسوالف فشق عوزية. وسبح بالزلم لمن يمرن الغيظ وطلع الشمس بيد على الحرامية. بعاصفة الحزم يا سعود وين تريد؟ قصدك على اليمن؟ لو قصدك علي عاصفة الحزم شيعة علي الكرار واحدهم يساوي الكرة الأرضية.